صديقي العزيز، هتعمل ايه لو عرفت ان حد سرق السوشيال سيكيورتي نمبر بتاعك وراح قدم بيه على قرض او فتح بيه كريدت كارد او قدم بيه ملف ضرائب باسمك وانت ما تعرفش، وهتتفاجئ ان انت عليك التزامات وعليك حاجات لازم تسددها وانت اوريدي ما خدتهاش. ده بالظبط اللي حصل لواحد من اصدقائي، وهحكي لك في حلقة النهارده ازاي اتصرفنا وازاي قدرنا ننفذ الثلاث خطوات المهمين اللي تقدر تحمي نفسك بيهم وتحمي السوشيال سيكيورتي نمبر بتاعك. حلقة مهمة جدا جدا، من فضلك اتفرج عليها لغاية الآخر. أنا أيمن أمير وحضرتك بتتفرج على من أمريكا معانا. أهلا بكم من أمريكا مع أيمن. من كام يوم أحد أصدقائي المقربين اتصل بيا وحكى لي حكايه كده سريعه. قال لي: ايمن، انا فوجئت ان في احد الاماكن بنك بيكلموا وبيطالبوا برد مبلغ قرض عليه، مبلغ صغير هو بحوالي $1000، وبيقول له انت عليك $1000 ولازم تردهم والا هنحول الموضوع لشركه تحصيل او كوليكشن كومباني. لما سالهم قال لهم انا ما قدمتش على اي حاجه، وبدانا نشوف اللي حصل ايه. اكتشفنا ان في حد حاول يسرق السوشيال سيكيورتي نمبر بتاعه ويستغل السوشيال نمبر بتاعه في انه يقدم على قروض او تسهيلات من البنوك باسمه. اتصل بيا وقال لي نعمل ايه؟ قلت له الخطوات اللي هنعملها كالتالي. الخطوات اللي هقولها لحضراتكم دي خطوات مهمه جدا لازم تركزوا فيها، لان اي حد ممكن يتعرض للموقف اللي اتعرض عليه صديقي ده، وهو ان حد يحاول يسرق السوشيال سيكيورتي نمبر بتاعك ويحاول ان هو يستغله في ياخد من البنوك او من الشركات تسهيلات باسم حضرتك. يعني ممكن يحاول ياخد قرض، ممكن يحاول يفتح كارت ائتمان، كريدت كارد، ماستر، فيزا، اي حاجه. ممكن كمان يعمل ملف ضرائب باسمك، ممكن يعمل حاجات كتير قوي بالسوشيال نمبر بتاعك. فمهم جدا انك بمجرد ما تعرف حاجه زي كده، اول خطوه او اول حاجه لازم تعملها، لازم تتاكد ان اللي بيكلمك وبيقول لك ان عليك مبلغ من المال لازم ترجعه، لازم تتاكد ان دي جهه حقيقيه. لان في ناس بتحاول تنصب وتتصل بيك وتقول لك ان عليك فلوس علشان يعرف منك السوشيال سيكيورتي نمبر. فاول حاجه لازم تتاكد ان الجهه دي جهه حقيقيه. هتتاكد ازاي؟ اول حاجه لازم تتصل انت بالجهه بنفسك وتسالهم لو كان فيهم حد اتصل بيك وبيطالبك برد اي فلوس. دي اول حاجه تتاكد بيها. تاني حاجه لازم تعمل شيك على التقرير الائتماني بتاعك او اللي هو الكريدت سكور بتاعك، تتاكد ان حصل عليك استعلام ائتماني من احد الجهات، وخصوصا الجهه اللي اتصلت بيك. يعني حصل عليك حاجه بيسموها هارد انكوايري. هل حصل فعلا هارد انكوايري؟ هل في حد استعلم عليك ائتمانيا؟ والجهه اللي طالباك دي هل هي استعلمت عليك ائتمانيا في التقرير بتاعك؟ حاصل حاجه زي كده؟ اللي ما يعرفش ايه هو التقرير الائتماني، انا كنت عامل حلقه كامله بتكلم فيها عن التقرير الائتماني او الكريدت سكور ريبورت بتاعك. تقدر ترجع للحلقه دي، حلقه قديمه شويه، تقدروا ترجعوا فيها تعرفوا اكتر عنها. فاول حاجه لازم تتاكد فعلا ان حد استعلم عنك. طب لنفرض ان انت اكتشفت فعلا ان في حد استعلم عنك وحصل عندك هارد انكوايري والكريدت سكور بتاعك قل او نزل، وانت فعلا حد خد قرض او فتح كارت ائتماني او عمل اي حاجه باسمك وانت مطالب انك تردها، هتتصرف ازاي؟ في خطوات مهمه جدا، وزي ما اقولها لحضراتكم كده بالترتيب، الخطوات دي مهمه جدا جدا جدا. اول حاجه لازم تعملها علشان تامن نفسك، وده اللي عملناه انا وصديقي، اول خطوه لازم تعمل بوليس ريبورت. لازم تتصل بالبوليس، تكلم 911 وتعمل بوليس ريبورت وتقول يا جماعه ان في حد سرق السوشيال سيكيورتي نمبر بتاعي وقدم بيه على قرض بيرسونال لون او اوتو لون او وات ايفر، او فتح كارت ائتماني باسمه، عمل كريدت كارد باسمه او باسمي انا بالسوشيال سيكيورتي نمبر بتاعي يعني. وانا عاوز اثبت الموضوع ده في محضر رسمي، في كريدت في بوليس ريبورت. بعد ما بتعمل اثبات او بتعمل بوليس ريبورت، ودي هي بتبقى الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه مهمه بقى جدا، ركز معايا فيها. في جهه يمكن مش كل الناس سمعت عنها قبل كده، هي جهه فدراليه. الجهه دي اسمها FTC، والFTC دي اختصار لكلمه Federal Trade
كوميشن. الفيدرال تريد كوميشن هي جهه مختصه بالحاجات دي. لازم تخاطبهم، تبعت لهم، وبتبعت لهم ايميل رسمي وتقول لهم ان في حد حاول يسرق السوشيال سيكيورتي نمبر بتاعي ويستغله في انه يحصل على تسويلات باسمي. وده صوره من محضر البوليس بتاعي، وانا عاوز اثبت الواقعه دي عندكم علشان في المستقبل لو جه حد طالبني باي سداد مديونيات عليا انا بخلي ذمتي منها. فانا في الحاله دي بتامن نفسك مع ال FTC. زائد ان ال FTC كمان هتاخد هي بقى خطوه من جنبها من ناحيتها، يعني ان هم هيعملوا ريبورت للكلام ده، بحيث ان لو اي حاجه ظهرت عندك في المستقبل انت ما قدمتش عليها انت معفي منها. كمان بالبوليس ريبورت انت حميت نفسك، فبتبتدي ال FBI بيبتدوا يتتبعوا، لان دي تعتبر جريمه فدراليه. ال FBI بيبتدوا يتتبعوا الشخص اللي عمل كده علشان ما يعملش حاجات تانية بالسوشيال سيكيورتي نمبر بتاعك. ثالث خطوه، ودي مهمه جدا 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 علشان تحمي الكريدت ريبورت بتاعك او الكريدت سكور بتاعك ما يقعش، او ان الناس تعمل عليه برضو اي معاملات تانية، انك لازم تعمل برضو ريبورت لشركات اللي بتعمل الكريدت ريبورت، اللي هم ترانز يونيون، اكوافاكس، واكسبيريان. الثلاث شركات دول هم اهم 3 شركات بيعملوا الكريدت ريبورت او الاستعلام الائتماني. فلازم تعمل لهم برضو، تبعت لهم وتتصل بيهم، وممكن يطلبوا منك صوره من مثلا ال FTC ايميل او صوره من البوليس ريبورت، وبتطلب منهم ان هم يجمدوا الكريدت بتاعك، يعني يعملوا له حاجه اسمها كريدت فريز. كريدت فريز ده بتعمله ليه؟ علشان محدش يقدر يعمل اي نوع من انواع الاستعلام الائتماني بتاعك، انت اللي بتجمده باسمك، ومحدش هيقدر يفك التامين ده غير بيك انت. يعني بيبقى ليها اجراءات وخطوات معينه هم بيعملوها معاك، بحيث ان محدش هيقدر يدخل يفك التجميد ده غيرك انت شخصيا. فانت اول حاجه نقولها تاني، بتعمل بوليس ريبورت، تعمل ريبورت لل FTC، وكمان بتجمد الكريدت ريبورت بتاعك. طيب لنفرض ان حد حاول يعمل فايل ضرائب باسمك، في الحاله دي انت لازم تعمل ريبورت لل IRS. محدش هيقدر برضه يعمل الموضوع ده غيرك انت، لازم انت تكلم ال IRS وتبلغهم ان في حد حاول ان هو يعمل ضرائب باسمك نتيجه ان هو وصل للسوشيال سيكيورتي نمبر بتاعك. في المستقبل لو انت حبيت بقى تقدم على قرض، تقدم على بيت، تقدم على عربيه، تقدم على اي حاجه، بتفك التجميد اللي انت عامله ده على الكريدت ريبورت بتاعك، علشان الشركات او البنوك اللي هتتعامل معاك في المستقبل لو حبوا ان هم يستعلموا عنك ائتمانيا ويشوفوا الكريدت ريبورت بتاعك يقدروا ان هم يعملوا كده. الخطوات دي خطوات في غايه الاهميه وفي غايه الخطوره. لازم تعملها زي ما قلت لك كده بنفس الحاجات دي، وده فعلا اللي عملته انا وصديقي لغايه لما اطمنا ان كل الامور سيت اب، وان مفيش اي مشاكل وان مفيش اي حاجه، واتاكدنا ان كل الامور تمام وان مفيش اي حاجه ظهرت على الكريدت بتاعه بعد كده. حبيت اشارك معاكم الخبره والمعلومات اللي حصلت دي، مش كل الناس تعرفها. جايز انت تكون اتعرضت للموضوع ده قبل كده وما عرفتش تعمل ايه، او جايز انت ما تعرضتلوش بس جايز يحصل انك تتعرض له في المستقبل، نتيجه ان التكنولوجيا هنا قويه جدا، وفي كتير من الناس اوقات بتحاول تستغل المواضيع دي. انا كنت اتكلمت في حلقات سابقه عن موضوع سرقه الكريدت وسرقه السوشيال والحاجات دي، بس النهارده حبيت اقول لك ازاي تحمي نفسك لو انت تعرضت لحاجه زي كده. لو اول مره تتفرج عليا، فالقناه بتاعتنا موجوده على اليوتيوب، ممكن تتابعها من خلال انك تعمل سبسكرايب وتفعل علامه الجرس عشان توصلك كل الفيديوهات الجديده اللي بنتكلم فيها. ولو بتتفرج عليا من على الفيسبوك فيا ريت تعمل لايك وفولو للصفحه بتاعتنا من امريكا مع ايمن بالعربي، علشان يوصل لك كل الحاجات الجديده اللي احنا بنتكلم فيها عن الحياه في امريكا. طبعا الناس اللي بتتفرج علينا من زمان بتدعمنا بلايك علشان نعمل انتشار للمحتوى بتاعنا، وكمان يا ريت تعمل شير للفيديو علشان يوصل للناس كلها، اللي جايز لحد يتعرض للموضوع ده في المستقبل. اتمنى الفيديو يكون فادك ويكون قدم لك معلومه حتى لو بسيطه، اتمنى ما اكونش طولت عليكم، واتمنى لكم يوم جميل. بشكركم جدا جدا جدا، وكان معكم ايمن من امريكا.